اللهم كن لإخواننا المستضعفين من المسلمين في الأرض القدس. اللهم كن لإخواننا في غزة يا مجري السحاب ويا منزل الكتاب ويا هازم الأحزاب اهزم أعداءنا وأعداءهم يا ذا البطش الشديد. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدام اليهود. اللهم كن لإخواننا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم ثبت قلوبهم، اللهم ثبت قلوبهم. اللهم اجمع كلمتهم، اللهم ارحمهم فارحمه يا رب العالمين. اللهم ارحمهم برحمتك، اللهم ارحمهم برحمتك. اللهم تقبل موتاهم في الشهداء